السلام عليكم. في الصغر ديالنا شحال من واحد سول هذا السؤال هذا: فاش تكبر شنو بغيتي تولي؟ الاغلبية ديال الاجوبة الصحيحة ديالنا كانت هي بغيت نولي بوليسي. ايوا المديرية العامة للامن الوطني مشكورة جابت لينا الابواب مفتوحة للامن الوطني في مدينة اكادير. استمتعوا ليا بهذه الزيارة ديال هذا المعرض هذا. صراحة في الزيارة ديالي لهذا المعرض هذا شفت التعامل ديال النساء ورجال الشرطة مع المواطنين اللي خلاني انني نكون فخور بحلم ديالي ملي كنت صغير. تحية لهذا الضابط هذا اللي عطي وقت ديالو لهاد النساء وكيشرح لهم المنظومة باش خدامين، تبارك الله عليك. صراحة لاحظت في عينين المواطنين افتخار وفرحة بهذا الجهاز هذا، جهاز الأمن الوطني، تبارك الله وما شاء الله عليهم. صراحة المعرض زوين بزاف. شكرا للمديرية العامة للأمن الوطني، وتحية خاصة لرجال ونساء الشرطة اللي كيسهروا على حفظ الأمن والأمان في بلدنا. ما تنساوش الاشتراك ودعم القناة. شكرا بزاف. السلام عليكم.